هل لديك 300 ألف دولار؟ يمكنك الآن شراء أول سيارة أجرة طائرة. يبدأ عصر جديد من التنقل الحضري. من المؤكد أنك أوقفت سيارة أجرة في منتصف الشارع أكثر من مرة، ولكن هل سبق لك أن أخذت سيارة تأخذك إلى الهواء؟ إذا كان لديك رقم قدره 300 ألف دولار في حسابك البنكي وتعيش في الصين، فيمكنك صنع تاريخ عن طريق شراء أول سيارة أجرة طائرة. أعلنت شركة الإيهانغ الصينية المتخصصة في تطوير وتصنيع المركبات الجوية بدون طيار عن إطلاق أول سيارة أجرة طائرة، إنها الإيهانغ EH216S، وقد أصبحت أول طائرة فيتول كهربائية الإقلاع والهبوط العمودي في العالم، مرخصة للاستخدام التجاري، والتي ستشكل علامة ما قبل وبعد عصر طائرات النقل المستقلة للركاب. يتمتع هذا التاكسي الطائر وهو عبارة عن طائرة ذات مقعدين بقدرات الإقلاع والهبوط العمودي، وقد أكمل بنجاح أكثر من 42 ألف رحلة تجريبية في 14 دولة، أي أنها اجتازت جميع الاختبارات وتتوافق مع معايير السلامة المطلوبة، وهو أمر ضروري لكي يثق بها مستخدموها، لأنها تعمل بشكل مستقل تماما بدون طيار. وفيما يتعلق بمواصفاتها، تصل سرعتها إلى 100 كيلومتر في الساعة، وسرعة القصوى تبلغ 130 كيلومتر في الساعة، وأقصى ارتفاع لها هو 3000 متر. بالإضافة إلى ذلك يبلغ مداها 30 كيلومتر، مما يعني أن مدة الرحلة حوالي 25 دقيقة، ولكن يجب مراعاة عيب صغير يستغرق إعادة الشحن ساعتين. من ناحية أخرى، تتوقع الشركة الصينية أن هذه طائرة يمكن أن تقدم خدمات متنوعة، من خدمات سيارات الأجرة إلى الرحلات الترفيهية والسياحية، بما في ذلك النقل من المطار والتنقل بين الجزر. ولكي يصبح هذا حقيقة واقعة، وقعت شركة الإيهانغ تحالفات استراتيجية مع العديد من الحكومات البلدية بهدف تعزيز تطوير النظم البيئية الاقتصادية على ارتفاعات منخفضة. يتوفر طراز EH216S الآن على موقع تابو، وهي منصة صينية للتسوق عبر الإنترنت تابعة لمجموعة علي بابا، والتي تمثل ثورة في مجال النقل الحضري. إذا كنت تعيش في الصين وترغب في الحصول على سيارة أجرة طائرة حتى لا تنفق المزيد من المال على الأباريس، فيمكنك القيام بذلك مقابل سعر يبلغ 300 ألف دولار، وهو ما يعادل 2.39 مليون يوان. شكرا لاستماعكم، في حفظ الله.